مو مشان شي، مشان صحتك يا غالي. ترند جديد. ايوه، اصحابنا التيك توكرز قالوا اذا سكرت تمك، او يعني قصدي اذا لزقته وانت نايم، بتصير ما عاد تشخر وما بتطلع لك ريحه تم وبتنام احسن. ايه صح، لانه وقت تتنفس من انفك تنطلق ماده اسمها اكسيد النتريك اللي بتفتح المسالك الهوائيه وبتقاوم الالتهابات الفمويه وبتعمل توسع بالجدار تبع الاوعيه الدمويه. كثير صعب. وبالتالي تدفق دم اكثر للرئتين وبالتالي اكسجه اكثر للجسم. هلا اللي عنده احتقان، انسداد او انحراف بالانف لا يفكر يعمل هيك لانه رح يختنق. حل القصه عند الدكتور بعدين اعمل لي ترندات، ماشي؟ ويلا يا هلا.